يمكن طار لك انت بدك تروح ليش لعند الله قبل روح انت واحد من الاثنين يا مجرمه يا مجنونه ما في حل ثالث ابدا بدك كان يطلع لفوق هلا لك بروح من كيسي مو خايفه علي بلا انا خايفه عليك بس شو بدي اعمل لك في خيارين يا اما بتطلع وفي احتمال كتير انك تنفوت يا اما بتضلك هون خايف ومتوتر واكيد رح تموت وتنجلط وانا من جهه رح انجلط بس مو من برا ولا من هون منك يا مجنونه رؤوف روري تعال هون انت بتحبني كميليا بليز هلا وقت هالحكي مشان الله جاوبني بتشوفني حلوه ايه حلوه لك انت شبك لك شو صاير لك ما عاد شفتي ابدا حبيبتي لا مو هيك القصه انت بتجنني والله ما في مني بس انا بهالظروف هي ما عاد شفت شي حلو اها بتعرف شغله انا اكتشفت اكتشاف كتير خطير الا وهو يا سيدي انت اكثر واحد متاثر بالاحداث وليش بقى طولي بالك كوكي ما بدي طول بالي والله مشكلة لك إذا ما عاد شفت شي حلو بالدنيا مشكلة مشانك يعني أنت من جوا دمرت انتهيت حبيبتي في مجال نحكي بشوية رواق أنا عم بحاول أعزل حالي عم بحاول بعد عن كل العالم بس ما عم بقدر لك ضغط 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 فوق راسي موجوع أنا موجوع لك ليش عم تحكي معي كأني عايشة بكوكب تاني لا يعني بس حبيبتي تصرفاتك هيك بتدل هلا لأني عم حاول أنسى كل شي لضل معك مبسوطة لهيك عم طالعني أنا بلا إحساس مو هيك القصة أبدا بس أنا عن جد مستغرب حياتي من شو مستغرب؟ إنه ما شاء الله حولك حبيبتي كيف قدراني تستمري بنفس الحماس والحب والإقبال على الحياة؟ لك نحن إذا مو بهذا العمر حبينا الحياة وعشقناها إمتى رح نحبها؟ لك نحن المستقبل إلنا شباك مزبوط بس أنت أكتر ناس بتعرفيني أنا ما كنت والله بعرف مشان هيك متحملة غلاصتك غلاصتي؟ يكتر خيرك ستنا على نافوخنا فضلتي ايه طبعا فضلت على نافوخك روح دور على وحده غيري تتحمل هالغلاصه وروحي انت لاقي لك شاب تاني غيري يحكي لك كلام جميل بهيك مكان كلام جميل بتتمسخري يطلع عمرك اسف ما قصدي خلصوا الأوهام لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام يمكن نحن خلصنا يمكن خلصوا الأوهام لا ما قدرنا وصلنا حتى لسقف الأحلام يمكن باقي شوي البكرة أو يمكن الحل الضايع عنا الحب اللي بحال